المهم كيف ما قلنا، ابديل عنده MT 07. نعم. 2020 phase 2. موتور مليح. غنية عن التعريف. موتور مليح. براده قلنا شنو عنده؟ الشينوا اللي انا ضدها. عنده ولكن ال SH، ال SH. عنده SH الشينوا 80 50، هي كتخرج 50 ولكن هو دارها 80، ماشي مشكل، 50 كتبقى 80، فهمتي؟ هاني تمشي رخيصة وكذا وما غاديش توصل بها واحد السرعة اللي غادي تعرضك للخطر. المشكل اللي عندي انا ومع المطر الشينوا 200 سي سي الفوق، حلل وناقش. علاش عندك مع معاهم مشكل. مشكل؟ عندي معاه مشكل من ناحية الثمن، كتبين لك بلي ان cheap quality، ماشي reliable وبزاف د الحوايج. وكيف ما قبيلة كنتي كتقول لي قبل ما نبداو stream، قلتي لي comme quoi على اساس كيديروا معاك offer. شنو هما ال offers اللي كيديروا معاك في هاد المطر الشينوا على سبيل المثال؟ ولكن ما يمكنش لك تجارجي شي حاجة حيتاش the price is cheap غتقول راها ما مزياناش. لا، ماشي كنقولش لك فهمتي. ما مزياناش. هو شوف، شريتي موتور بشحال؟ تقدر تشري Range Rover وما غاديش تكون reliable الصراحه. دابا كندويش على ال reliability، كندويش على ال reliability. ال reliability معنيتها انها ما غاديش تخسر ليك، pièces موجود، pièces رخيص، et cetera. ولكن ملي كنقول لك على ال safety وموتور بداتو مخرشش، ما الصوت فيه انا عيان. جربت واحد Zontes 350 GK، هو roadster style néo rétro. سقتو واحد 7000 ولا 8000 كيلومتر، وتا حمزة راه ركب معايا فيه. صراحة كان مزيان. موتور مليح. like تي offrir وكاع كيفوت هداك اللي خاصو ي offrir كموتور، وعمرو لقيت فيه مشكل ديال ال reliability، عمرو سكت ليا، وفيه شبعان options كي for the price راه ما يمكنش. بالنسبة للثمن ديالو جديد 52 الف درهم، وانا خديتو bonne occasion ب 43 الف درهم. كيعبر لك الضغط ديال ال pneu، عندك écran TFT فيه tableau de bord complet، RPM، speed. يعني موتور مزيان مسلك، ياك؟ شحال كان من سي قلتي؟ 350، وكي offrir لك 39 horsepower. واخا، ولكن علاش بدلتيه؟ علاش بدلتيه؟ وعلاش ال MT 07 ما غاديش تبدلو soon؟ انا نعطيك شحال جواب. شحال دوزتي بهذاك الموتور؟ دوزت به تقريبا 10 شهور، وانا 10 غنعطيك شهور. انا جايك. MT 07 شحال ناوي تدوز بها؟ MT 10 شهور. 07 حتى هي بحال هكاك، عام maximum، ونشوف ليا شي حاجه. next bike اللي كت intéresser ني دابا هي ال Tracer. ها دابا هنا في كنولي معاك في ديك ال plan ديال الموتور الشينوا، ماشي شي موتور اللي غادي غيدوز معاك واحد الوقيته طويله، لان انا وياك عارفين بلي موتور غادي يدوز معاك، الا دوز معاك عامين ولا عام سولتيني كيبداو علاش المشاكل. بغيت Tracer. علاش دابا بغيتي جربت CP 2، ياك؟ بغيتي تجرب CP 3. حتى CP 3 مزيانه، mais CP 2 كتجيني و Tracer rapport Tracer qualité prix و consommation داكشي perfect الصاد. اسمع. وانا اسمع. daily Tracer rider. Tracer اشمن CP فيه؟ CP 3، Tracer 09، ياك؟ اه. غنقول لك واحد الحاجه، consommation ديال ال Tracer هي نفسها ديال ال MT، ما غتبدلش. كاينه وحده 900 ولا 900. 700؟ نفسه اللي عندي انا. بالعكس تقدر تزاد على قبالة الشاسي ثقيل وعلى قبالة الموتور عامر، الموتور وازن. mais نرجعوا للشينوا دابا، مثلا Tracer versus مثلا اللي قريبه. الصراحة خصك تقارن CFMoto، تاخذ Ténéré. CFMoto. قارنها مع CFMoto، CFMoto موتور اللي خرج متقون وثمنه بحالو بحال الثمن ديال ياماها، بحالو بحال الثمن ديال هوندا. يعني ملي كتشوف لا، it's less. less، لا. less price. لا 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 لا، نفس الثمن. انا MT 09 خديته ب 8000 دولار MSRP، ياك؟ سي اف موتو MSRP خارج ب 9000 دولار. 8000 دولار، 9000 دولار. وريتكم ذاك النهار ال prices، وفي stream اخر نقدروا ندخلوا جوجل ونوريكم الاثمنه بشحال دايرين ملي كنا، فهمتي؟ قارنتي ال offer ديال شنو تيعطيك ياماها، شنو كتعطيك CFMoto. واش same عندهم thing. the same offer ولا سيف موتو كتعطيك؟ same thing. هنا في ميريكان اللي غادي نتبازاو عليها على اساس انها كيخرجوش فيها ماطر الشينوا، كيخرجوا فيها ماطر ديال المعقول، لان كاينين رويال انفيلد، كاينين هادو ماطر ديال الهند اللي تثق فيهم و quality باينة ديالهم بحال رويال انفيلد، ولكن ما كايناش في ميريكان. علاش؟ كاين ما كاينش على الطلب، وماشي موتور اللي زعما غادي يدوز معاك واحد المدة طويلة في ميريكان بالضبط. في المغرب قصة اخرى. بنادم جبت لي شي واحد في المغرب شي عنده رويال انفيلد، علما ان عندنا revendeur اللي هو اللي كاين في دوماس موجودين، ولكن قليل اللي كيسوق. تلقى شي راجل كبير، شي راجل كذا ذواق موتور بحال هارلي، ما غاديش تاخذو. انت باغي تشري موتور، غتشري هارلي حيتاش reliable، غتشري هارلي حيتاش هارلي. ملي كنقول لك بغيتي موتور، بنادم في المغرب تيقلب يشري موتور خصوصا ال beginners، تيقلب يشري موتور بايتها لعبه كيف ما كان، مهم كيعرف يضرب première لتحت وستة الفوق. عوض مثلا شحال غادي يشري اباش 250؟ 3. 3 المليون، 3 المليون تقدر تجيب بها موتور occasion، safety كاينه، amortisseur ات كاينين، brakes كاينين، كلشي كاين. اللي عندنا في المغرب زعما كنشوف بزاف و اللي accessible كلشي، عندك هي ديك ال NHT من 125 ل 300. ماشي شي bike خيالية sur papier، ما كتوفريش شي حاجه، mais غير لحقاش السيم عندهم واحد ال réseau زوين هنايا ديال disponibilité ديال pièces و service après-vente، لقاش اقبال. ها دابا هنا مفهم معاك في السيم. مفهم معاك فيها، مفهم معاك في كيمكو، مفهم معاك في السيماتي. بديت كنشوف شي تخرميزات ما عاجبينيش. سيماتي داك السيد اللي تيجيرها تيدير بزاف les efforts، mais كيجيني ال marketing ديالو ماشي شي حاجه. هو عنده افكار والسيد قاري وواعي، انا نقول لك علاش، انا نقول لك علاش ال marketing ديالو عروبي شويه. انا نقول لك علاش، حيت كيفيزي العروبية. ها علاش العروبية؟ بنادم ما فهمش شنو هو موتور. بنادم شاري لك موتور 50 وكيسمي راسو biker. اسمح لي، انا كيجيني biker ولا motard انسان مدوز بزاف في الماطر. الا مشيتي بهاد العقلية عاوتاني، حيت دابا راه كاين هاد المشكل عند بزاف ال bikers الصاد، انه تيقول لك انا ما كنتحسب biker تناخذ ال premium ديال ال premium. لا ماشي ال premium ديال ال premium، لا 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 لا، ال biker ماشي هو الموتور، ال biker ماشي هو الموتور، ال biker هو العقلية ديالك. biker ماشي هو عندك MT 07 وكتكابري فيه من الصباح حتى العشيه. biker ماشي عندك بينيلي، عندك سيماتي 50 وكتمشي كتلوح فيديو في story، في فيديو كتقول انا motard. راه ماشي حيت عندك 50. وملي كنكومونتي لبنادم كنقول ليه هو يلاه شاري موتور مسمي راسو biker، هو باقي ما فات تا سميتها عين السبع، باقي ما وصلهاش، باقي كيضرب première كيسكت ليه موتور. اش فهمتيني؟ I got your point و respectable، mais كيفاش غتحسب واحد motard؟ motard c'est une personne عادية بحالي بحالك، ما تهضرش على دوك البراش les arrivistes، كنهضر على انسان عادي كيسوق طوموبيل، كيسوق موتور وكي enjoy يسوق موتور، فهمتي؟ كيسوقو غير for the feeling. وانسان تحترم قانون، تيدير casque ديالو، مسائل. هذا هو ال motard، il se protège، ما تيديرش داك التبرهيش، هذا هو le motard parfait. اما هذاك سميتو دوك البراش اللي كيركب لك فوق MT، كيضرب لك الصنداله، ما تيدير لا casque لا والو، غادي كيصوت فيه البرد، كيجيو دوك arrivistes اخويا، ما كتلقى عندهم لا permis لا ورقة لا جوج في دوك الماطر في اغلبية les cas. هذا هو المشكل، ومنهم بزاف وتعطيو علينا حنا image خايبه. ودابا حنا راه تنعانيو مع هاد الحملة وهادشي بسبب هادوك الدراري اللي تيديروا داك التبرايش، وخصوصا دابا الحملة على من كاينه؟ على صحاب الشينوا، ياك؟ الحملة كاينه على صحاب الشينوا اللي كياكلوا العصا. صحاب الشينوا اللي واكلين العصا اكثر، لان ملي كتمشي تشوف triporteur كتلقى هاز CBR، حيتاش مبدل التعديل ديال ال exhaust system، الشاكمه مبدله ديال اكرا وديال كذا، متفق معاها على، ولكن السبب ديالها هو انه الصداع، ماشي شي سبب ديال ال safety. ملي كيمشي كيقول لك هوايا دايرين حمله على الماطر الشينوا، كتلقى موتور الشينوا 50 بحال ديال البراده مركب ليه 80. هما الغرض ديالهم ماشي حيت انت ركبتي ليه 80 وهاكيتي الحياه. الغرض تاعهم هو ان داك الموتور فيه واحد ال pneu رقيق، فيه واحد الشاسي ما صحيحاش، انت غتمشي تركب ليه 150. عملت هذاك السيد. فيه فرانات. واش قارن الفرانات ديال MT 09 مع MT 07. انا عندي فرانات Brembo في موتور ديالي، وعندي اربعة في كل رويضه، عندي اربعة في القدام وجوج اللور. علاش؟ لان موتور مجهد. وكتمشي تشوف واحد عنده 50 مركب ليه 150، عنده frein قدو قد النمله، اش توقف؟ ما عنده لا ABS لا والو، راه الاغلبية كيفراني وكيبقى كتلوكا ليه الرويضه، تيدور ليه الموتور تيكليسي. CBR ات موديلات القدام انت ما عندكش ال ABS. MT 07 2020 ما فيش l'ABS، ولكن فرانات فيه l'ABS. لا، فيه ABS، ياه. شنو هما الموديلات اللي ما فيهمش l'ABS؟ القدام من 2000 phase 2. لا، لا، حتى phase 1 فيها ABS. عنده في sportif، في ال routière. راه كاينين اللي ما فيهمش l'ABS. 2013. المهم انا عندي ABS، وصراحة l'ABS اللي فيها ماشي intrusif، بعدا في الرويضه القداميه. اللور كيتاكتيفا دغيا. انا داك النهار سايق بالليل، وكل ما كانش l'ABS في الرويضه القداميه كره ودعت الطوموبيله. عقلتي فاش عاودت لك على الطوموبيله كان جاي من intersection ودخلات عليا باش تدخل الكراج، وانا اللي عندي الحق الاسبقيه، وكل ما l'ABS وركت على ال frein قدامي على حر جهدي، لان ديك الساعة الليل ومع العيا ومع سميتو راه ما كتبقاش تعرف واش frein اللور ولا frein القدام. وهنا فين كتجي كتسمي راسك biker، لان بحال هاد les situations كتعرف شنو دير. انا في ديك اللحظة فرينيت ال max ب l'ABS، بال frein القدام، وكل ما كانش l'ABS كون راه معايا. وتخيل معايا دابا انا في موتور الشينو، اش كان غيطرا في ديك اللحظه؟ غادي تجيب الربحه، mais dépend كون كان عندك مثلا. راه الشينوا راه ماشي خايبه، انا بغي هذا هو ال message اللي عندي، Chinese bike راه ما خايبينش، راه غير فيهم des gammes، entrée de gamme، mid gamme وال haut de gamme. so فهمتي؟ المشكل ما تجيش انت يلاه بادي وتركب عليا على اباش ولا تركب لي على موتور الشينوا يلاه داخل، باش انت تبقى تدوي عليه وتقول له هذا موتور واعر ومالو، وتبقى تنفخ فيه، وانت كتنفخ فيه غير حيتاش فرحان به، ماشي حيتاش هو اصلا موتور ناضي، غير حيتاش فرحان به. متفق معايا براده؟ بغينا الكلمة ديالك، بغينا نسمعك شوية براده، ما دويتيش. راه كنضرب الحريره. دابا انت بان ليا ما عندكش مشكل مع موتور الشينوا، عندك مشكل مع الناس اللي كيسوقوا موتور الشينوا. من الناس اللي كيسوقوا موتور الشينوا كيفاش كيبروموطيو راسهم انهم motard؟ لا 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 لا، ماشي كيفاش كيبريزونطيو راسهم على انه motard، القضية ديال كيفاش كيبريزونتي الموتور على انه moteur fidèle وعلى انه موتور تاخذو وتقدر تضرب به الجبال وتقدر تضرب به. لان الا مشيتي تشوف مروكي rider وبنادم اللي عنده expérience بحال عمر، بحال بنادم اللي عنده expérience معروف في اليوتيوب المغربي، مروكي rider مشى مع عمر في دوك الخرجات، في دوك ال trip اللي كيضربوا، اشنو وقع ليه؟ كان هاز ما عرفتش من الموتور، تنقلب عليه الا لقيت شي كليب تاع الفيديو نزيدو في الفيديو في هذا stream. خونا مني ساق الموتور، شفتي في ديك الحلقة دابا نصيفطها لك، مني يدخلوا لداك التراب وداك الشيء، وهو كيتشكى بلي الموتور فيه شي حاجة في شكل، والموتور جديد فيه شي plan. ماشي ديال التراب وداك الشيء. لا، trail. ما عرفتش واش كان، نسيت من ماركه، ولكن كان موتور معروف. عمر كان بال CF. شينوا ولا ماشي شينوا؟ شينوا. واش باني واقيلا TRX ولا شي تخرميزه بحال هكا. كاين تيركا. واقيلا وملي ركب فيه هو كيتشكى، اشنو طرا ليه في الاخر؟ طلع في الحجرة. هذاك الصراحة ماشي reliable بزاف. علاش؟ بزاف المشاكل. علاش؟ مسحوهم في هذيك. هذيك علاش هي اللي حلل وناقش فيها انا. الموتور يلا دخل المغرب من الشينوا، ما تجيش انت تبقى تقول لي موتور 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 باش تبيع، حيتاش انت دايرة معك الشركة commission ولا ما دايرة معك اشهار ولا ما عرفت الله اعلم شنو دايرين معك. جي قول هذا الموتور، كون honest، واخا مخلص انت على اشهار، كون honest، قول لهم هذا الموتور راك ثمنه داوي عليه. يعني الا كنتي غادي تاخذ هذا الموتور مثلا trail، ما تمشيش اخويا تضرب به، طلع به التوبقال، عرف ال limits ديال الموتور. الصراحة هذاك التيركا مزيان، غير هو المشكل ديالو ان la puissance اللي كي offrir قليله par rapport ال poids ديالو. شي كون كان غا 700 cc بلاصة 500 غيكون.